يمكن نزلت story لما ترجع الشخصية ومدري شو. ايوه يا اخي الام غير، الام بتعطي دافع. يا اخي بس بدي افهم انت ويا سكر الشارع ولا والله ما يجي واحد الا يطقك كف. ما في هون الشارع هون لانه مسيطرين بطريق. والله يا الله يا وائل، بشتي انا وياك شي يوم نتخانق شي خناقه. انا وانت؟ مو انا وياك مع بعض. انه مع حدا. انا وياك وايهم ويحيى وهيك كتار ونتخانق. انا بالمشاكل مو خفيف، اسمع انا مو خفيف. بستفز اللي قدامي، ما بيقدر يمسكني، عرفت؟ ما بيقدر، لانه شو انا بعاتي خنزير بالضرب، شو بساوي؟ بضرب وبرجع، بضرب وبرجع. انت وائل اذا تخانقت مع واحد اثنين بتجننه. بجننه، بموت بموت، وقد لو بيكون طول الحيط بجننه، ما يقدر يمسكني. بس اذا مسكك، اذا مسكني خلاص. يا الله وائل، عم تخيل كون ماشي مثلا هيك شي يوم بمدينه، لاقي حدا كبير ضخم ضخم ماسكك وعم يضربك وكتير قوي، ما استرجي يقرب. شرفي بموت.